جس نبض المجتمع وأيضا في خدمته خدمة إنسانية فنيا، ليس فقط أن تقوم الجمهور عايز كده أو الجمهور عايز. سيدي ربي ويا العالي وجاءت الساعة وجرس المنبه والنواقيس عادت من حيث رنت وجاء أهل الكهف وجاء أهل الكهف يتبعهم كلبهم وجاء رجال الأمن يتبعهم المخبرون وجاء من أقصى المدينة صحفيون مستقلون حتى عن ضمائر. كمارس المهنة ديالي كممثله في المسرح والسينما طبعا، وهاد السنتين يعني هاد العامين هادي ولات كثرة يعني وفرة، ورجعت للتلفزيون ما تخافش، رجعت له بدور قوي بزاف من خلال السيدة الحرة مع المخرج ابراهيم الشيري. سيد المنظري غادي يتزوج عليا، ما يمكنش ونيستي، انت كتعرفي سيد المنظري كيموت عليك وكيعبد التراب اللي كتمشي عليه، وانا اللي من الصباح كنوجد هاد الحنة بيديها باش نصبغ الشيب اللي عندي في راسي باش نبان ليه زوينة صغيرة في عيني. ونيستي ما تقولي لي شي الحمقات هادو تيقتيهم راه كيخربقوا. لا الهضرة دايرة، واش ما غتغسليش؟ دابا ماشي وقت الغسيل، دابا وقت نمشي نعرف واش بصح هاد الخبر. شعرك بدا كيخفاف، خصنا نقطعوه من الجناب باش يخلف ورجع كيف ما كان. ما قلتلكش، تلاقيت مع ام السعد ديك اللي ساكنة حدا طلعت الجامع، وقالت لي باش الشعر يقوى ويكثر خاصنا نديرو ليه ما ورد والصندل وشنو تاني لازم نتفكر، وزيت النافع وثلاثة القطرات ديال زيت الخروع. واش كنديرو دابا؟ غنمشي نجيب هادشي دابا نيت ونديرو لك. علاش السيد المنظري؟ علاش ما قلتيها لياش من النهار الاول؟ ياك كنت كنقول لك الا ما عطانيش الله الولاد من حقك نتزوج وانا نخطب ليك، ولكن باش زدتي شعبتي العونه في قلبي سمعتها من برا، وديك السمكة في العرس ما فاهمه والو، حتى ولاو العديان كيتشفاو فيا. باش زدتي القطران على الجرح مشيتي جبتيها عائلة صغيرة. شنو بغيتي تفقصني شبابها؟ كنتي تتزوج بها متوسطة العمر تواتيكي الشايب، وهي هادي حتى الشاب هذا القليل الحجاب. هانا المسرح ماشي المهمة المسرح ولا المسرحي ولا الفنان ماشي انه يعطي الاجوبة، لا، المهمة ديالو هو يطرح الاسئلة، يطرح الاشكاليات، يحط الصبع ديالو فين كتضر. اما الاجوبة كيعطيها السياسي في البرنامج ديالو، كيعطيها ال sociologue، كيعطيها ال psychologue، كيعطيها الباحثين، كيعطيها الطبيب، كيعطيها هما اللي كيعطيوها. اما الفنان فهو كيطرح اسئلة، الاسئلة المسرح ماشي المهمة المسرح ولا المسرحي ولا الفنان ماشي انه يعطي الاجوبة، لا، المهمة ديالو هو يا ما الطمعي زرين خويا كبيرة. لاباس؟ سلام. لاباس. ما تجمي غني تريد ما واخا غير مرة فران. اييه نعيمه، هذا من اسم ربي عظمنا. يشم بس يفرح. يلا واخا. نعيمه هالي دالي دريختم. واخا حليمة، هاد الصيد غرام غير الفران هاد عيط السوجدتي. هذه نفرق ديك الصباح. عمي بالعيد. نعم نعيمة. عمي بالعيد. نعم نعيمة. او خاش دا غروم الكبيرة. مرحبا نعيمة. ايوا خرجت الصبوسطه غروم مدنا عمي. الله يا ود نعيمة. يلا تجقدي لامان. اسمع عوض نعيمة. حليمة، اتاي يا حليمة اتاي.